السلام عليكم واهلا بيكم في فيديو جديد على كيوب اوبس. لو اول مرة تيجي هنا ما تنساش ان انت تعمل سبسكرايب. يلا بينا نبتدي. تعالوا هنا كده نستغل حاجة كويسة جدا. تمام. WSL اللي هي ويندوز سب سيستم فور لينكس، او مش عارف الاسم ده جه منين. تقدر ان انت تستخدمه على ويندوز بحيث ان انا اعمل يعني لايت ويت فيرتشوال ماشين كده. ما اقدرش اقول عليها فيرتشوال ماشين، بس هي حاجه كده خفيفه لطيفه تقدر ان انت تستخدمها، وتقدر ان انت تدخلها معاك بحيث ان انت تستفاد من الويندوز، وتستفاد برضك ان انت عندك تيرمينال في السيستم بتاعك. اول حاجه هتعملها ان انت تختار الديستريبيوشن اللي انت عايز تشتغل عليها من ويندوز 11، ومايكروسوفت اوتوماتيكلي بتنزلها لك معاك، لكن انت محتاج ان انت تعمل لها اكتيفيت. فاول حاجه انت محتاج تعملها ان انت تروح هنا كده على الويندوز وتقول له انا عايز السي ام دي، وتبتدي تفتح السي ام دي، هيبتدي يظهر لك السي ام دي دوت. تمام. اول حاجه هنعملها اقول له انا عايز اعمل دبليو اس ال انستول، ودوت بكل بساطه هيأكتيفيت ال WSL عندك، وهيبتدي ان هو يديك اوبشنز ان انت تختار الديستريبيوشن بتاع اللينكس اللي انت عايزه. يلا بينا كده نبتدي ون ايه. اول حاجه هتيجي هنا كده تقول له WSL وتتك انتر. هيبتدي يقول لك ان the Windows subsystem for Linux is not installed. عايز تعمل انستول؟ بص بكل بساطه يعني ما تعقدش المواضيع على نفسك. انت كل اللي انت محتاجه ان انت تشوف ايه اللي مكتوب وتعمله، محتاج تقرا بس. هكنسل الكلام دوت. تمام. وهقول له هنا كده انا عايز اعمل كوبي او اكتب WSL داش داش انستول، وهيبتدي يعمل انستول. هتقول له اوكي. هيبتدي ان هو يعمل داونلود لل WSL، وانا هسيب الفيديو دوت يشتغل بكل مشاكله عشان لو حصل مشكلة نبتدي ان احنا نعمل ترابل شوت واحنا شغالين. خلونا كده نستنى لحد ما يخلص. ابتدى ان هو يعمل انستولنج لل WSL. بياخد معاك فترة عادي، مفيش أي مشكلة. بعد كده هتلاقي إن الموضوع بسيط وإن أنت اتعودت، ومفيش أي حاجة صعبة. كل حاجة بتيجي بالتعود. ابتدى إن هو الأوبريشن كومبليتد. بعد كده ابتدى إن هو يجيب الديفولت ديستريبيوشن، اوبنتو او اوبنتو او قولها زي ما انت عايز، انت حر. تمام. هي ديت الديفولت ديستريبيوشن، بس انت ينفع ان انت تغيرها وتحدد فيرجن معينه، واقول لكم الكلام دوت بعد شويه لما يخلص. سيبه يخلص، اديله فرصه. ابتدى ان هو يخلص الديستريبيوشن انستولد سكسسفولي. ابتدى ان هو يعمل بروفيجننج انستنس جديده. بص كرييت الديفولت يونكس يوزر. انا هقول له هنا كده انا عايزك تعمل لي يوزر اسمه سامح، وحط لي الباسورد اي حاجه انت عايزها. تمام. وطيب الباسورد تاني. اوبس. تراي تقريبا انا عملته تراي اجين. هقول له هنا كده ده الباسورد بتاعي، ده الباسورد بتاعي. تمام. قال لي ان الباسورد سكسسفولي انستول. هنا كده بيبتدي ان هو يديك شيل دوت، تبتدي ان انت تكتب فيه كوماندات وتبتدي ان انت تستخدمه. ما تحسش ان الموضوع صعب. طيب الجمال في الموضوع ان مايكروسوفت عشان تشجع الناس ان هي تستخدم الكلام ده، تقدر ان انت تعمل تستخدم الابلكيشنز بتاعت اللينكس هنا كده، وتقدر ان انت تعمل انتجريشن للنتورك عندك. ولو انت شغال فيس كود تقدر ان انت تانتجريت الكلام ده مع الفيس كود. تمام. هوريك وانا ورك فلو للكلام دوت. طيب خلصت انا هنا كده. تعالوا كده نخش على النكست ستيب. اول حاجه انا هقفل التيرمينال دوت. هبتدي ان انا ارجع تاني هنا كده واقول له بص، في ويندوز حاجه اسمها ويندوز تيرمينال. اضغط عليها هنا كده هيديك التيرمينال دوت. التيرمينال دوت باي ديفولت بيفتح على الباور شيل، لكن اضغط من هنا كده هتبتدي تلاقي ان ويندوز ان اوبنتو بدات تظهر عندك. تعالى اضغط عليها وهتبتدي ان هي تفتح لك. هنا كده بقى عندك اوبنتو WSL انستنس تقدر ان انت تستخدمها. تمام. طيب انا بالنسبه لي اول حاجه ده بيجي لي بالباش. تمام. انا بحب ان انا استخدم. تعالوا هنا كده الاول قبل ما نعمل الكلام دوت نيجي فين على سيتنج.
تعالى هنا كده على appearance. لو انت عايز تغير الدارك سيم تقدر ان انت تغيره من هنا. لو انت عايز تكستمايز حاجه معينه، يعني بص هنا كده، ده الباور شيل. لو انت عايز تكستمايز السيم دي، انا عايز اكستمايز اوبنتو، ممكن اجي هنا كده اغير الايكون ديت، اكبر الفونت سايز، اعمل اللي انا عايزه. تمام. لو جيت هنا كده قلت له انا عايز الفونت سايز بتاعي يبقى 16، واقول له هنا كده ابلاي. انا بس هكبره عشان تبقوا شايفين معايا. تعالوا هنا كده نعمل كده. طيب، تاني خطوة أنا بعملها إن أنا بروح هنا كده في الويندوز. الأول قبل ما أوديكوا في الويندوز، أنت لو ما بتحبش أوبنتو مثلا، ممكن تشوف أي حاجة تانية. هتقول له WSL list dash dash online، ما عجبوش. تعالوا هنا كده نكتب إن dash dash list هي الكوماند. تمام. وخلي بالك ان انت في كل الاحوال لو انت ما انتش عارف الكوماند ما تحفظش اي حاجه. انا اصلا يعني ببتدي ان انا اعمل كده WSL داش داش ليست، واقول له داش داش هيلب. قال ان داش هيلب كده invalid argument. طيب، ريح دماغك وقول له WSL WSL. طيب، لو في نقطة برضو هنا حصلت، لو انا قلت له WSL هي اوتوماتيكلي بيدخل لي على الديفولت انستنس عندي. تمام. لو عايز ارجع منها بعمل اكزيت. تعالوا هنا كده نعمل هنا WSL داش داش هيلب. تمام. هو دوت اللي هيدينا الكوماندات اللي احنا عايزها. واي حاجه انت بتتعامل بها من خلال الشل لازم أن تعمل كده، ما تحفظش اي كوماندات. تمام. طيب، لو انت عايز تجيب اي ديستريبيوشن تانية زي ما بقول لك، هتبتدي ان انت تستخدم ايه؟ اعتقد WSL داش داش list داش داش online. تمام. هيجيب لك الديستريبيوشنز اللي انت عايزها. لو حبيت ان انت تنستول واحده معينه هتيجي تاخد النيم بتاعها. تمام. كوبي كده. او لو انت عايز تستخدم كالي مثلا، انت راجل هاكر يعني عايز تستخدم كالي، اقول له WSL داش داش انستول، وهقول له الداش دي اللي هي الايه الديستريبيوشن، وادي له النيم بتاعها. بص كده ايه اللي هيحصل، هيبتدي ان هو يعمل داونلود للديستريبيوشن. طيب، مع نفسه كده واحنا هنسيبه وهنروح نعمل شويه كونفيجريشن نبتدي ان احنا نستخدمها في WSL بتاعتنا. تعالوا ننستول شويه تولز كده. هنا كده نبتدي ان احنا نعمل سودو داش اي. هيبتدي يطلب منك الباسورد. هنبتدي ادخل الباسورد. انا ده الباسورد بتاعي. تمام. طيب، اول حاجه هبتدي ان انا اعمل ابديت عشان ابديت الانستنس بتاعتي. وعلى فكره ينفع ان انت تعمل الكلام دوت من هنا كده، تقول له سودو ابديت من غير ما تعمل لوج، هي نفس الحاجه. تمام. بس انا كنت بسويتش للايه، للروت يوزر. لو قلت له سودو apt install ZSH، واقول له هنا كده انستول. انا عايز اعمل هنا كده ايه، انا عايز انستول الزد اس اتش واستخدمه از ديفولت شيل بالنسبه لي. لو قلت له زد اس اتش وقلت له داش داش فيرجن، اوكي، ده الفيرجن اللي هو مديها لي. طيب، انا ليه بعمل الكلام دوت؟ عشان انا عايز استخدم او ماي زد اس اتش. هتبتدي ان انت تخش على جوجل تقول له او ماي زد اس اتش. تمام. هتبتدي ان انت تخش هنا، هتقول له عايز اعمل انستول، هيبتدي يديك الكوماند دوت عشان يعمل بيه انستول. تعالوا ناخد دوت كده كوبي، ناخد كوبي ونيجي هنا كده كبر ديت شويه كده. تمام. هيبتدي ان هو يعمل ايه، يعمل كلون للريبو دوت. هتبتدي يقول لك انا عايزك تغير الديفولت شيل من باش لزد اس اتش. هقول له اوكي. تمام. هقول له ده الباسورد بتاعك، وابتدى ان هو يغير الشيل بتاعك وبقى باللطافه دي. طيب، تقدر ان انت تغير السيم بتاعك، بس في نقطه كده اللي انت لازم تعملها، ان انت تتاكد ان ده الديفولت شيل بتاعك. بمعنى صح، لما اخرج من هنا وارجع تاني اتاكد ان هو بيروح على مين، على الزد اس اتش، ما بيرجعش على الباش، لان ده شكل الباش. تمام. لكن ده شكل الزد اس اتش. تبتدي ان انت لو عايز تعمل كاستم سيمز، تعالوا هنا كده نرجع للويب سايت دوت. هنا كده شايف هنا كده ده السيمز الموجوده. تبتدي ان انت تختار اي سيم انت عايزه. تمام.
كل اللي انت بتعمله ان انت تفتح الفايل اللي موجود هنا كده، موجود في الهوم بتاعك، اسمه ZRC. ولو انت بتستخدم فيم او اي حاجه نانو، يعني اديت الفايل بطريقه اللي تناسبك. تمام. هتلاقي هنا كده سيم، تبتدي ان انت تغيره وتبتدي ان انت تحط اللي انت عايزه. تمام. تقدر ان انت تغير اي سيم وتقدر ان انت تستخدم اي حاجه. طيب انا هعمل هنا كده باك، هبتدي ان انا ادور على حاجه اسمها بلجنز. بلجنز، تعالوا كده ننزل في البلجنز ديت ونشوف شويه حاجات. طيب اول حاجه اللي هي الجيت، وديت لما بتكون موجود في اي فولدر في جيت ريبو بيبتدي ان هو يقول لك انت موجود على اي برانش وكلام من ده. تعالوا كده نبتدي نرجع تاني هنا واقول له انا عايز البلجنز. بص كده انت عندك مجموعة بلجنز تقريبا بتعمل اي حاجة، بس في شوية بلجنز كده انت ايه يعني حاول ان انت تستخدمهم هيوفروا عليك. اول بلجن هي السينتاكس هايلايتنج. كل اللي انت محتاج تعمله، تمام، تعالوا هنا كده ادور لكم عليها، هنقول له زد اس اتش سينتاكس هايلايتنج. تعالوا هنا كده، تمام. هتلاقي طريقة الانستول، الموضوع هيكون بسيط. تمام. بص هنا كده لازما تضغط على دوت، تختار الديستريبيوشن اللي انت عليها، احنا ايه ديبيان او اوبنتو. تمام. وتبتدي ان انت تعمل ايه، تعمل انستول. هنا بتكلون الريبو دوت. بص بكل بساطة هتاخد دوت كده كوبي، بس هتأكد ان دوت فين، اوبنتو. هناخد ده كده كوبي، نطلع من دوت، او تعالوا نفتح واحدة تانية هنا كده، هنعمل ليست للكلام ده. ابتدى ان هو يعمل هايلايتنج. طيب عشان تاكتف البتاع دوت، البلجن ديت محتاج ان انت تعمل ايه. تعالوا نرجع هنا كده، لازم تيجي تقول له هنا كده انا عايز اكتيفيت مين، البلجن ده. تبتدي تحط له البلجن دوت. طيب البلجن التاني اللي هو هوريكم بيعمل ايه، تعالوا نحطه هنا كده وهكذا. تبتدي ان انت تجيب دوكر، تجيب اللي انت عايزه، المهم على حسب ما انت محتاج. بنفس الطريقه، الاول انا هسيف الفايل دوت. تمام. هيقول لي اوكي، هتاكد ان انا، ثواني نتاكد ان الفايل اتسيف فعلا. تمام. لو انت عايز تعمل رايت بتعمل دبليو كيو. الحته التانيه اللي هي بتاع البلجن المهمه جدا، بص كده هوريك هي بتعمل ايه، اسمها الاوتو سجست. بنفس الطريقه هتروح تبحث عليها على الانترنت، وهتكلون الريبو بتاعها، وهيبتدي ان هو يحطها لك في البلجنز. فانت عندك فولدر اسمه بلجنز. تمام. آه بعد ما تعمل الكلام دوت، لازما لا تعمل لوج، لا ترمينيت السيشن، لا اما تعمل سورس زد اس اتش ار سي. تمام. هو قال لي ان البلجن ده اصلا مش موجود. تعالوا كده نشوف ليه مش موجود. لا هو موجود، بس هو لسبب ما. بص فايدة الموضوع دوت ايه، ان انا لما باجي اكتب مثلا اي كوماند انا كتبته قبل كده، بيبتدي ان هو يديني سنتكس هايلايت، مثلا دوكر ران داش دي اي حاجة. تمام. طبعا دوكر ما بقاش موجود، لكن ابتديت ان انت تقول له دوكر داش ران، بيبتدي هو يجيب لك الكوماند اللي انت كتبته قبل كده، فما بتقعدش تضيع وقت كبير جدا ان انت تكتب كوماند طويل. طيب الحاجة اللي بعد كده عشان ما نطولش في الفيديو، اللي هي البرو. لو انت شغال هنا كده برو لازما تستخدمه، هتنستول بيه اي تول موجودة بكل بساطة. تعالى خده هنا كده وارجع، تعالى نقفل دوت وخلينا هنا كده ننستول برو جميل جدا على اللوكال ماشين. تبتدي ان انت تنستول بيه اي حاجة بكل بساطة. هيبتدي ان هو يخلص، نستنى شوية. تعالوا نبدأ كده نستخدم برو. تقدر ان انت تستخدمه تنستول بيه اي حاجة، زي ان انا اقول له برو انستول مثلا جيت. هي جيت موجود اصلا، بس يعني انت ايه ممكن تستخدمه بكل بساطة ان انت تنستول بيه اي حاجة انت عايزها. تمام. هيبتدي ان هو يخلص، فانت بكل بساطة بكوماند واحد تقدر تنستول كل حاجة انت عايزها، كأنك بالظبط شغال على ماك. تمام.
خلص. طيب النقطة الأخيرة اللي أنا حابب إن أنا أتكلم عليها إن أنا أعمل انتجريشن لل WSL مع ال VS Code. نفترض دلوقتي إن أنت عندك، هقول له make داير اسمه working، أقول له خش، أوبس الكيبورد علقت ثواني، هقول له خش جوه الفولدر ده. أنا كل اللي أنا عملته عملت كده تمام. أنا عايز من خلال ال VS Code إن أنا أرن الكود بتاعي هنا كده مش على ويندوز. كل اللي أنت هتعمله هتيجي على VS Code تمام. انا الماشين دي بالنسبه لي جديده فعشان كده انا فضلت ان انا اعملها معاكم. تعالى هنا كده على اكستنشن ودور على ريموت او اي دبليو اس ال، ريموت ديفلوبمنت تبع مايكروسوفت. ابتدي ان انت اعمل انستول، هيبتدي ان هي تيجي معاها الاكستنشنز دي دبليو اس ال والديف كونتينر وريموت تانلز وريموت اس اس اتش. طيب اول ما بتبقى انستولد اول حاجه هتعملها هتيجي هنا كده في الحته اللي تحت دي تقول له انا عايز اكونكت على دبليو اس ال تمام. هيبتدي ان هو يفتح لك الحته اللي تحت دي ويبتدي ان هو يكونكت على دبليو اس ال. شايف هنا كده هو بيروح على الدبليو اس ال اللي هي ان احنا فاتحينها هنا كده، ويبتدي ان هو يعمل شويه سيتنج للفيس كود على الانستنس. وفي الحاله ديت انت بقيت شغال على الدبليو اس ال مش شغال على الويندوز، خلي بالكم من الحته دي. طيب ابتدى قال لي ان انا كونكتد على الانستنس اللي اسمها اوبنتو. ابتدي هنا كده اقول له انا عايز افتح فولدر، احنا كنا عاملين فولدر اسمه working، ابتدي ان انا اختاره واقول له هنا كده اوكي. هقول له هنا كده تراست الناس دي تمام عادي، يعني مش هقدر ان انا اقول لك ما تعملش تراست. تعالوا هنا كده نعمل فولدر جديد، هقول له ديمو، وابتدي ان انا احط مثلا في اي حاجه index.html تمام. واقول لي هنا كده للحاج دوت build index page اي حاجه يعني. هيبتدي ان هو يطلب منك ان انت تلوجن على جيت هاب، تبتدي ان انت تعمل لوجن وتعمل الاو للفيس كود. هيبتدي ان هو الانتجريشن ما بين جيت هاب وما بين الدبليو اس ال بتاعك يبقى اكتيفيتد، وتبتدي بقى ان انت تعيش حياتك هنا وتظبط الدنيا. ده افضل سيت اب تقدر تستخدمه مع ويندوز ومع لينكس. تستفاد من لينكس ان هو عندك في التيرمينال فتاخد منه الحته الكويسه بتاعته وتبتدي ان انت تتدرب على لينكس، وفي نفس الوقت انت موجود على ويندوز، فانت يعني جمعت ما بين الاثنين. شكرا ليكم واتمنى ان الفيديو يكون عجبكم، وما تنسوش تعملوا شير لو هينفع اي حد. يلا سلام عليكم.